السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك سعيد إن شاء الله، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والهنا وكل عام وأنتم بخير. بغينا نشاركوا معكم واحد الخرجة درناها مع الوالدة ديالنا مع خويا في الطوموبيل. ايوا ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. مشينا المنطقة ديال هي سميتها منطقة راس ورك، وهي كتتميز بالبحر ديالها الرائع. هتشوفوا معنا الصور. ايوا ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. الحقيقة بحر في منتهى الروعة، والله زعما منطقة رائعة كتميز بهذا البحر الازرق الجميل. والله واحد المكان زعما كنتمنى ان شاء الله تشوفوه باش نوضحوا مزيان. هاد المنطقة كتنتمي لاقليم الناظور، منطقة بني شكار. هاد البحر ديالها معروف بالنقاء ديالو والصفاء ديالو. وكاين هنا واحد المسجد حتى هو قريب، ها كتشوفوا السمعة ديالو. ايوا هي المنطقة بحال اللي كتشوفوها، كاين الجبال وكاين البحر، كاين بحر رائع يستحق انكم تجيو تشوفوه. ايوا ان شاء الله كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم ايتسمام، شتينت مليح شام ان شاء الله تناطيرين مليح. ايوا نهار نزت نبدل روتين تاع الدات، نزت غابني شيكار. ايوا هكا كنت ربحة نواش الصباح شنخان ربحة هذا مسداك يصفى. ايوا نتمنى ان شاء الله تسنتين تاتيه والله الصباح. هاكا كت المناظر خلابة دورة مسجد هاكا. وي